السلام عليكم. عفوا. السلام عليكم شيرات ان شاء انا مانيش نورمال. والله ماني محياته، خليكي مرة. السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا بخير. واقيلا كي تعشي طروطار صرالي هكا. اليوم رحت الاكسيون، وجو بروفيت لوكازيون ونكاميري لكم كيما قلت لكم. اكسيون شاك سيمين يدير لي بروموسيون. فوالا هادو لي بروموسيون اللي عند الباب، يا دي ماسك، الشماعة، الشوكولا. فوالا بويسك لا فيت تاعهم فيت دو باك، حاطين شيكولا العجب. كيما شفت، كيما راكم تشوفوا هنايا راني في الغيون تاع الشمع. كون نجبر نرقد هنا نتكسل ونرقد، شو كوفير تاع الحاف. ايوا نرقد، نموت على الشمع. وهذا الغيون كي ندخل له ريحه تقلب. انا قلت نوري لكم زعما كل باش الوحده تدي، الواحد يدي دي زيدي هكا، يشوف الشماع، يشوف. ايوا كي راني نهضر على الشماع تفكرت واحد السكيتش. ضحكوني والله مرنكين. احنا الجزائريين جايين مرنكين. ان فيت واحد السكيتش انيفرسير، وفي لاطاخت حاطين شمع ماشي قاع على لاطاخت، شغل شكلها قد راسهم. بغيف حسبوه واقيلا تاع انيفرسير ولا. المهم، هذا هو الشمع كما كنت تشوفوا. هادو كما قلت لكم خطا اللي فات اغويك ريحتهم تهبل، شريت منهم ديجا. شغل يديروا هكا يكملوا تالمو انا نشعلهم بزاف. وكما هادو تاني ريحه صغيرين هكا باش ديروا تعطروا البيت تاعكم. حاجه شابه بزاف شيرات اللي عندها اكسيون تروح تجري وتشري. فوالا كما كنت تشوفوا ريت لكم شويه شويه. هنا صوالح المواعين، مغارف، كلشي يعجب. ايوا كملت بالحلاوه. فوالا دوك انا وريت لكم شيرات باش نوري لكم شريت من اكسيون، ماشي شري لي راجلي من اكسيون. راني فرحانه بزاف اللي كانوا في خاطري شريتهم. صوالح ماشي غاليين وشابين يعجبوا. وغادي نبداو شيرات. شوفوا شريت. هبال لانترن، هبال. شوفوا شيرات. انا جيم بيان كل واحد والكو تاعه، فيها لي كولور. لقيت هذه لا ديرنيير هذا الموديل، وكاين واحده اخرى ماشي كيما هكا دوطخ موديل بصح كاين كيفهم اون نوار، بها بالشمعه تاعها ليد. الوغ فيها لي بيل، شوفوا اون ديري ناتوريل، تقعد ترمش كيما كنت تشوف كيما الشمعه تاع بصح. كيما كنت تشوفوا الشيرات زعما حاجه شابه كلاس، تذوقوها في دياركم، فوق طابله، فوق ديكور. انا عجبني بزاف. شوفوا شحال شباب البنات. انا ما كي شفته البنات جات حاجه في راسي رمضان. الوغ قلت نشريه نديره في الطابله ان شاء الله في رمضان، وابخي يقعد لي ديكور كي تكون مناسبه ولا رمضان سيدنا. فوالا كحاجه شابه في تشعل الضوء. لو عجبتني بزاف. بالك نتوما تعجبكم تاني اللي عندها اكسيون لو تبروفيتي وتروح تدي. ماشي غاليين. هذه شريتها 4.95 و اون ميم طون بها بالشمعه تاعها ليد. لو تبلاصوغي لي بيل واجده باطل. انا هذه عندي باطل 4.95 باطل وشابه وتزوق لكم داركم. فوالا هذه الاولى اللي شريتها نطفيها. وشريت تاني هادو شمع كما كتشوفوا. الوغ انا مهبوله تاع شمع شيرات، دوك توالفوني. غادي كنولي كي ندير لكم فيديو عرفوا بلي كاين شمع في الفيديو، كاين شمع. دونك شريت دو باكي نورمالمون. دوك نقول لكم علاه شريتهم. خلصتها الواحد 79 سنتيم، الوغ زوج جاوني 1.58 دوك نقول لكم شيرات علاه شريتها. راكو تشوفوا هذه. الوغ هنا تجي شمعه من هادو ديروها هنايا
تشعلوها هنا، ديروا البارفان اللي تبغوه في الدار. الوغ تجي شمعه هنايا لتحت خاويه، كما تشوفوا كاين هذا الفيد، دخلوا شمعتكم تشعلوها هنا، ديروا الماء وديروا ان بارفان من الفوق زعما اللي تبغوه، الريحه اللي تبغوها. الوغ البنات لا سوربريز، شوفوا شا لقيت دي بارفان كاع روايح البنات. انا ما سيتهاش، شفت وحده دارتها هكا في فيديو، الوغ قلت قلبت اكسيون قلبتها عليهم، لقيتهم عجبوني شيرات. الوغ كيما قلت لكم هنا ديروا شمعه، هنا ديروا شويه تاع الماء وقطروا شويه من هذا هكا تحلوه، ديروا شويه تاع بارفان اللي تبغوه كل خطره، وديروا اللي عندها. انا شريت هذه هاد الشهر، وشهر جاي ان شاء الله نزيد نشري زوج ولا واحد اخرين. الوغ ندير وحده في صال دو بان، وحده في شومبرتي. انا هادي شريتها للصالون، تبقى ريحه شابه شيرات. الوغ داركم كلي معطره. نحل مازال ما حليتهاش والريحه راهي تفحفح. هذا جو بونس لافوند، تاع لافوند هذه راكم تشوفوا هبال، ريحه هبال والله ما تندموا شيرات. وسي با شير فرانشمون باطل والله. كاين شعل من الريحه، كاين فاني، كاين فريز، كاين ريحه البحر كيما راكم تشوفوا. الوغ هادو مانيش عارفه شاه، هذا فاني هنا ماشي يبان راه صافي، غير راهم يبانوا، غير راهم يبانوا لي يعني نقول لكم عليهم. ابخي هادو ماشي يبانوا لي زعما حاجه شابه ماشي خساره. كيما قلت لكم هنا ديروا شمعه من هادو، ومن الفوق ديروا شويه الماء، وديروا هذاك البارفان اللي يعجبكم من الفوق. انا وليت لكم شعلت الشمعه ونديرها هنا كيما راكم تشوفوا. ابخي ندير شويه تاع الماء هنا الفوق، وديروا بارفان اللي تبغوا. كل خطره كل يوم بدلوا ريحه باش تبقى الريحه في الدار. انا نبغي دار كي ندخلها تكون فيها ريحه فوالا كيما راكم تشوفوا شيرات. الوغ ما يسيش، ما تخافوش منه، ما يسيش شغل يقطر. من ريحه راها تفحفح، من يحمى الماء الوغ كي يتبخر تطلق هذيك الريحه في الدار. شوفوا ديكور تاعها شحال شباب. الوغ ميم هذا شريته زواق جاي كي تاع بلاد. لا كنت تشوفوا ديكور كاين بزاف، شحال من وحده، ريحتها بزاف شابه. وراني فرحانه زعما بالمشتريات تاوعي اللي شراهم لي راجلي، ربي يخليه لي ان شاء الله. هذا شريته برولور دو بارفان، شريته 1.79€. و لي بارفان شريتهم لي بارفان شريتهم لويل بارفان. الوغ شريتهم 1.99€. شوفوا شحال فيها 10 10 بياس دو 10 مليلتر. الوغ 10 شريتهم ب 1.99€. باردون. الوغ ريحتهم تهبل كيما راني نقول لكم، شرو وماشي خساره. الوغ وهذا كاين تاني واحد اخرين، دي موديل واحد اخرين، وكاين ميم كيما راكم تشوفوا هنا. راكم تشوفوا دخان راهي تبخر، شغل الماء بدا يتبخر وراهي تطلق الريحه. حاجه شابه ماشي خساره. انا نبغي هاد الصوالح في الدار، شماع توسكي ديكو، وانا نبغيه. انا الله غالب انا جايه كيما هاك. وهادو الشماع مانيش عاقله لا قلت لكم البري تاعهم ولا لا. واه قلت لكم 79 سنتيم الباكي كيما هاك. الوغ شوفوا شحال فيه باكي معمر، فيهم لي كولور ثاني. هادو راهم دايرينهم بروموسيون عند الدخله تاع المغازان. شريت ثاني تاتا، كانوا في خاطري، درت لكم فيديو تاع الخطره اللي فاتت وقلت لكم راهم في خاطري باش نشري هذا الشماع لاد. هبلت عليهم بالتليكوموند،
شنو نقول لكم شيرات زعما اللي جايه رومانسيه كيما حالتي تموت على الشبع تروح تشريهم وسي لا ديرنيير زعما شيرات اللي راهم عندي في ماشين ويعرفوني و اوتوماتيكي لا يعرفوني غادي يعرفوا ماغازان وين جاي وحدايا ايتو الو غادي يروحوا ما يلقاوش التاليه ديتها بصح بالك يجيبوا الوغ شيرات الريحه ما تامنوش. دوك نوري لكم من داخل. انا تالمو اللي تقلقت عليهم كانوا في خاطري قلت لكم راجلي قلشني ربي يخليه ان شاء الله فرحني. انا هاد الصوالح كيما قال لك ماشي اوبليجي حاجه غاليه لو جيست كي كونت لو كان يجيب لي حاجه تاع كلكو سنتيم نفرح بها. كيما كنتو تشوفوا شيرات هنايا 3 تاع شمع بالتيليكوموند تاعهم. الوغ فوالا هذه الصغيره شوفوا الصغيره راها قريب يديا كيما كنتو تشوفوا. الوغ صغيره بصح كبيره هي صغيره بصح كبيره. شوفوا البنات غادي نوريكم هذه التيليكوموند تاعها. شوفوا غادي نشعلها شوفوا البنات زعما بزاف شابه. الوغ نشعلها نطفيها بالتيليكوموند طفيتها ابخي نشعلها كيما كنتو تشوفوا تريغلوها زعما شعركم باغينها باش تقعد مشعوله من بعد تطفى. شوفوا لي كولور شيرات هبال فرانشمون هبال انا جادور صاي انا هادو عوروني غادي كل يوم فيها كاس اتاي وقاعده على شونديل كيما كنتو تشوفوا. شوفوا لي كولور شيرات هادي فيغ شوفوا شيرات زعما حاجه روعه لي زانيفرسير ما نعرفت تبغوا ديروا عشاء رومانتيك انا نبغي هاد الصوالح. الوغ حاجه ماشي خساره سي با شير دو تو اللي تبغي لا ديكو زعما غير تروح تجري. انا في المغازان اللي عند لي حدايا لقيت هادو باغ كونطخ هادو 3 دوك نزيد نكمل لكم. لو كتشوفوا هنا الصفر زعما دي كولور والله ما خساره شابين. انا عجبوني ما نكذبش عليكم. انا كاع هاد لا ديكو هاد الزواق هذا يهبلني. الوغ كاين 3 كيما هكا كيما كنتو تشوفوا 3 هادو باغ كونطخ ماني دايره فيهم لي بيل درت غير في هادي باش نوري لكم ابخي ان شاء الله ندير فيهم لي بيل. الوغ شيرات انا هادو بانوا لي رخاص علاه لاخاطش 3 دوك نقول لكم شحال لو بري تاعهم 3 جاوني 7.49 3 بياس كيما كنتو تشوفوا بالتيليكوموند تاعهم. الوغ كاينين واحد اخرين لاد واحد اخرين بصح ماشي انصامبل كل وحده وحدها. كاينه وحده هبال هكا كبيره جو بونس دير 9 اورو كالك. كاينه وحده شويه موين الوغ دير جو بونس دير 4 اورو هكا دوك تشوفوا في كيما شفتوا في الفيديو. صافي 3 بياس كيما هكا انا نقاموا لي موان شير بارابور وكون نشري كل وحده وحدها. الوغ فوالا شيرات هادي زعما لي زاشا تاعي كاع اللي درتهم هادو مي زاشا تاع اليوم. الوغ جادور انا هبلوني شيرات كيما كنتو تشوفوا. هوب هادي فوالا ماشي خساره صوالح شابين. وتشوفوا اليوم غير الشمع اليوم ما كاش كاع حاجه تاع. شوفوا هذه تاني زعما داري غادي نردها غير الشمع. شو شريت تاني شريت البنات راكو تشوفوا هذه تري براتيك. هذه تاني شفتها وحده دايرتها وقلت عليها لا نشريها نقيسها في الدار. الوغ اللي عندها انيفرسير نعطيكم ان اكزامبل. الوغ هاد البوفيت تلصقوهم كي نفهمكم جايه كيما شوينغام وتقدروا تيتيليزيوها في الاورديناتور باش ما يطيح لكمش كما كتشوفوا في كاس باش ما يطيحش الا كان عندكم دراري ولا يضربوا صوالح اضرواتي غوش. كيما هادو صوالح يزوقوا دي فوطو باش تعلقوا لولادكم دي فوطو باش ديروا لهم شومبره شابه ايتو. فوالا شيرات زعما حاجه شابه بزاف تلصقوا بها اي حاجه. انا عجبتني دوك نوريكم وما تخافوش تقولوا شي كيما شوينغوم شوفوا وما تخافوش تقولوا تلصق في الحاجه ولا لا.
الوغ فوالا كي نوريكم. شوفوا شيرات يلصق عادي، زعما عطيتكم غير ان موديل. شوفوا ما خلاتش لا تراس. الوغ بزاف براتيك سيرتو بور لي فوتو. الوغ انا جيم بيان، قلت نديهم بالك ندير بهم زعما زواق هكا لبنتي وكاع في لا شومبر تاعها، ولا ميم انيفرسير كيما كنتو تشوفوا صوالح ديكوراسيون كاع ديروها بهادو، او زواقات تاني في الكوزينه ولا في سال دو بان، ولا كل واحد ولو شوا تاعه. فوالا شيرات هادي باغ كونطخ والله ما راني عاقله على البري تاعها، بصح ماشي غاليه. شيتها غير بلي سنتيم. شريتها 75 سنتيم. رخيصه شيرات، زعما باطل. انا عندي باطل شيرات. وانا كي نخرج مع راجلي فيها لي كابل، واحد النهار نجي فيها بكابل، بصح زعما ماشي لي شراه لي خاصه الكابل تاعي تاع الشارجور، شرا كابل. فوالا هذا كابل شريته تاع الايفون، فيه 2 متر. خلصته ماشي انا خلصته، ان فيت هو خلصه 8.95€. فوالا فيه 2 متر. هذه لاكول كما كنتو تشوفوا تلصقوا بها كاش حاجه ولا. الوغ انا الشارجور تاعي خسر ديبلاصا، الوغ شراها لي باش يلصق لي بها شارجور. لاكول بري تاعها 45 سنتيم. شريت هذا الوغ تاع كوزينه، شاليمو تاع كوزينه كما كنتو تشوفوا، نحرق باش ندير به لا مورين، ندير به اي حاجه تنحرق. فوالا الوغ سي تري براتيك. كنت ندخل غير في الفوق. الوغ هاد الخطره ان شاء الله ندير معكم غوسيت تاع طارطو سيترون ون ايتيليزي هذا. فوالا هذا كابوس باش نقتل به عدياني. لا ان فيت انا ما عنديش عديان، نبغي كاع الناس كما قلت لكم. انا كاع الناس ما عندي بروبليم مع حتى واحد. ما من الناس خسروا معايا بالقلب الصافي الله يسامحهم، لو كان يجوا غدوه يهضروا معايا نسلم عليهم عادي كوم سي ريان. هذه عقليتي شيرات، قلبي بيض، نبغي تو الموند. والبري تاع شاليمون والله ما فوالا يدير 1.99€. وكي خوالكم كاين الغشارج تاعه تنباع تاني قرعه كيما تاع فليتاكس وكاع. الوغ كيما تاع لي زودوريزون تبلاصوها مش عارف وين، جو بونس لتحت هنايا وتعمروا عادي. الوغ غادي ما تنقاش، كي تكمل ما تنقاش. شريت تاني هادو نديرهم تحت كيسان كي نبغي نشرب قهوه ولا. الوغ كاس باش ما يخليلكمش لا تراس في الطابله. كاين طوابل كيما حنا نقولوا سنسيبل. الوغ طابله ديرها تلصق لا تراس، ميم تمسحو تقعد لا تراس. وحنا تعرفوا بلي نبغوا قهوه حاميه، اتاي حامي، كلشي حامي. فوالا باش ما فيها 4 بياس وفيها كاع لي كولور. الوغ انا سي ما كولور بريفيري كيما قال لك الكحل سيدهم. الوغ سي لا ديرنيير لقيتها بصح سي سيور يجيبو. الوغ سلعتهم غير هي ويجيبوها. شريتها 99 سنتيم، فيها 4 بياس كيما كنتو تشوفوا. فوالا شريت غون تواليت. الوغ عجبتني بزاف، جايه دو رطبه كيما كنتو تشوفوا هكا. كتانها طب بزاف، مدانيش 100% كوتون كيما كنتو تشوفوا 100%. عجبتني بزاف، شريتها لبنتي شابه بزاف. غون دو تواليت شحال خلصتها تاني سي با شير، جو بونس غير بلي سنتيم. عندهم بزاف صوالح شابين ورخاص. كيما قلت لكم كل شهر الوحده تشري تخطف حاجه لدارها. لو شريتها 59 سنتيم الوحده.
ما جاياش نروح المغازه وما نشريش حاجه حلوه. الله يحليها عليكم ان شاء الله. شريت مايس كيما كنتو تشوفوا. هذا تري براتيك. الوغ ديروه غير في الميكرووند، تخلوه جو بونس 1 à 4 مينوت في الميكرووند. ايا واجد وتاكلوه عادي كي شغل طيبتوه. فوالا فيه جو بونس 3 ساشي. انا جامي ايتيليزيته، شغل جامي درته بصح. فوالا كيما كنتو تشوفوا ينحل ودخلوه وتخلوه ابري يخرج واجد ويدير كونتيتي كبيره. انا مازال ما سيتهش شريت بصح سي سيغ يدير حاجه كبيره، لاخاطش وحده دارته وقالت لهم انا ديجا داري نشريه. سي براتيك وحاجه بالخص كيما حنا نقولوا واحد يجي في خاطره ما يتفرج فيلم ولا مع هذا الشماع كاع يليق فيلمات. ايا ندير واحد كيما هكا باش ناكله انا وراجلي. بنتي تاني تبغي المايس في الحق من صغرها تاكله. هذا خلصته تاني جو بونس ماشي غالي. خلصته البنات. انا لا ليست تاع ميزاشا مانيش حافظتها. الوغ لا ديرنيير فوا كي درت فيديو وحده قالت لي باللي زعما سي نول وراكي تعطلي باش تعطينا لي بري وكاع. الوغ فوالا شريت انا لا ليست مانيش حافظتها. انا ما نخدمش في اكسيون باش نعرف لي بري كاع. لو كين نشوف نلقى البري راني نقول لكم. كتبه بزاف شا نقول وش نخلي. فوالا 99 سنتيم. الوغ فيها 3 fois 100 غرام. الوغ 300 غرام اون تو. كل صاك فيه 100 غرام كما كنتو تشوفوا. شيرات زعما حاجه شاب مليحه. واحد ما يوسخش روحه ما يوسخش معينه. ما دخلي ميكرووند ودوجدي فيلمك وحطي شمع تاعك وجيبي المايس تاعك. شريت حاجه شيرات كنت ناكلها في البلاد صافي لونطون. كنت صغيره كنت ناكلها في البلاد وكي شتها نقصت عليها ما امنش. شوفوا البنات مايس يابس كيما كنتو تشوفوا مقلي. الوغ يقرمش نبغيه انا هذا نموت عليه. وهذا شريته 79 سنتيم توجور اكسيون. هادو كاع اللي شريتهم في اكسيون. وشريت زريعه. الوغ زريعه خلصتها كيف 79 سنتيم. باغ كونطخ جو بونس ماشي ميم بوا ولا زريعه خفيفه. لا 150 غرام. فوالا 79 سنتيم ميم با 1 اورو. سي ريان باطل. اللي تبغي تشري تبغي تاكل اللي فوالا تروح تشري. انا شوي غومونت ناكل هاد الصوالح يعجبوني. شريت ان ماسك. الوغ غادي نسييه شيرات ونرد عليكم. دايرينها ادغاطونت جو سي با سي سا ادغاط لا بو با. الوغ انا نسيي نبغي هاد الصوالح لقيت بزاف وهذا فيه زوج. قلت ندي هذا نسييه ولا بروشين فوا ان شاء الله نشري تاني نشري واحد اخرين. وخلصته 75 سنتيم فيه زوج كيما كنتو تشوفوا. ديروا اون فوا بار سيمين. لي ماسك فو ميو ما ديروهمش تو لي جور ولا ديروهم شاك دو جور ولا خاطش لو كان تكثروا منهم في الوجه كابابل كيما حنا نقولوا لي وجهها ناشف يولي يتقشر يولي فوالا. ولي وجهها مزيت يولي ينشف من بعد يولي يتقشر. على غاد لي ماسك فو ميو واحد ما يكثرش منهم اون فوا بار سيمين ولا اون فوا شاك 15 جور. هذه شيرات. ومشى تاني لي بيل. الوغ لي بيل عندهم سي دو لا مارك باناسونيك ورخاص 99 سنتيم. عندهم بزاف صوالح شابين شيرات. لو اللي تبغي تقلش روحها ولا تروح تشري. انا مانيش ندير لا بوب الاكسيون مي راني بارطاجي معكم ميزاشا. كنت غادي ندير كارثه. اي فوالا شيرات. هادو هما مشترياتي تاع اليوم وانا راني فرحانه بزاف سيرتو بهادي تهبل. و فوالا كما كنتو تشوفوا بدلت لكم لا كولور.
نديرها بيضة سي ميو هكا باش ندير الخاتمة. باش هكا قلوبنا يكونوا كاع بويدين ان شاء الله، قلوبنا يكونوا كاع بويدين. الوغ شيرات مرحبا بكم في لاشين تاعي. اللي شافت الفيديو تاعي ما راهيش عندي ابوني عندي وتكليكي على لا كلوش باه يجيها كل جديد، لاخاطش كاين شيرات ما راهمش يشوفوا لي فيديو تاعي علاه هما ابوني مي ماهمش مكليكين على ديك لا كلوش. الوغ الا درت جديد ما يخرج لهمش. فوالا شيرات ان شاء الله جيت خفيفه على قلبكم وبارطاجيت معاكم كاع الصوالح اللي شريتهم. قلت لكم انا مهبوله تاع شمع، نموت على شمع. هذه هي الشيرات ونخليكم منايا ان شاء الله. ان شاء الله تقعدوا بخير وتهلاو في رواحكم. ما تنساوش لي كومونتير لا شريتو كاش حاجه ولا كتبوا لي، واللي تبغي كاش حاجه تكتب لي. فوالا شيرات هادو هما اصواتي تاع اليوم اللي شريتهم. وتهلاو في رواحكم حبوباتي. سلام.